شوف، انا هذوك اللي كان كيقول لك لا، الماتش خداوه، عطيناهم الماتش، سياسة سياسه، والله لا ربحتي. شوف، تباع الماتش، صافي تباع الماتش وعطينا الماتش. شنو نقول؟ شنو نقول؟ شنو نقول؟ خصهم يقولوا. وخرج. عرفتي، راه هادشي اللي كيقتلني انا في بعضين، شي بعضين مازال هادو ديال هوك كيجيوك نيشان يشجعوا جميع الشعوب، والو كيشجعوا. الله يبقاو يشجعوا. يا الله، راه عجبوني، قال لك حنا راه والو، المغرب يلعب مع والو غنشجعوا والو. صافي. مزيان مزيان. ولكن هادو ديال، عرفتي اش كنديروا؟ كنجيو كنقول لك شتي المغرب، صافي الماتش معطيه لفرنسا، شتي وليد والله ما غيدي Coupe d'Afrique، شتي فلان والله ما، شتي الراجا غدي البطوله، هي اللي دات البطوله. شتي كنقولوا وكنتسناو، فاش ما كتصدقش كلشي كيخرج كيفرح وداك الشيء، كتدخل وسط منهم تتفرح حتى انت. الا صدقات كيقول لك شتي اش قلت لك، شتي اش قلت لك. ما صدقش يقول لك شتي والله الا المغاربة واعرين، والله الا الرجوله. هادو هما ديال لا، الواحد يخرج يجي يشرح لنا، قلنا خويا جي الله يرحم لك الوالدين، كيفاش هاد l'affaire هادي؟ واش كنتي معاهم فاش كانوا كيبيعوا ويشريو وكانوا كيعطيونا؟ لا، هادي هضره خويا. الحمد لله، هادشي اللي تحقق فعمل كبير، راه ماشي سهل. الناس حنا ربما كنشوفوا المنتخبات غير لاعبين في الماتشات وداك الشيء، ولكن ما كنشوفوش التداريب، العمل اللي كيدير الطاقم التقني باش يوجد منتخب، واتصل بالاندية باش انهم يعطوك لاعبين واخا ما كايناش date FIFA. كاين اللي كيبغي، كاين اللي ما يبغيش. خدمة كبيره. راه هما دابا السواعده نيوم قالوا لك خويا اجي. يعني اجي رجع. يعني راه ماشي ساهل، خصك دير علاقات مع الانديه، خصك دير علاقات مع المدربين ديال الاندية باش انهم يوافقوا. مرة تخليهم، مرة هذه، مرة فهمتي، tu gères. يعني راه حنا كنشوفوا غير التتويج وكنفرحوا، ولكن العمل اللي كيدير الطاقم التقني والجامعة والادارة التقنية وباش هذه الفئة تولي في المستوى و U 17 وال U 23 راه عمل اللي ماشي ساهل. بالتالي هذا العمل احنا اليوم غادي كنجنيو الثمار، ولكن خصنا نحافظوا على هذه الاستمراريه. يعني ما نقولوش وصافي راه حنا ولينا مع اقوى الانديه، لا، مازال خص عمل، مازال خصنا نتقواو حتى على المستوى الداخلي. بحال اللي شفنا عندنا الزهواني وعندنا لاعبين اللي تبارك الله الصادق ولاعبين ديال تواركه، نشوفوا لاعبين ديال الاندية اخرى حتى هما اللي عندهم قيمة وعندهم مستوى باش انهم يحملوا القميص ديال المنتخب الوطني في كاع الفئات، لا في ال U 17 لا في ال U 20 لا في غيره من هادشي. باش كيجيب التكوين، لان هاد الوليدات اليوم اللي عطاو المنتخب الوطني قيمة جايين من تكوين ديال المدارس اوروبية. ولاد المغرب، ولاد l'académie. حنا بغينا ولاد l'académie. هاد l'académie ديال محمد السادس عطاتنا مجموعة من اللاعبين، ولكن الاندية خصها دير خدمتها. الرجاء، الوداد، الجيش، اسفي، تطوان، جديدة وغيرهم. كاين يعني مختلف الاندية خصها يدير خدمتهم على مستوى التكوين باش يعطيونا لاعبين في المستوى. ونتمنوا ان شاء الله الخير، نتمنوا الخير ونشوفوا المنتخب الوطني بشي مزيان. كيف قلنا المنتخب الوطني ربحنا مدارس كبيرة وقارات كبيره، ولكن ربح البرازيل وربح اسبانيا وربح تراك تصرتي كاع. هادشي دابا الواعر. شنو دابا كنشوف شكون هذا؟ تركي آل الشيخ حتى هو صيفط رساله. ça fait plaisir يشوفوا المسلمين والعرب والناس كلهم والفرنساويين، قال لك الله ربحونا المغاربه، الحمد لله المغاربه، c'est le Maroc، ça va، bravo les Marocains. عام يربحونا جادو ديال هكا اللي هنايا تولي دري معاهم ولا، ولكن حنا بغيناهم يبقاو بحال هكا. دابا غيوليو يهضروا بالاسبانيونيه، يوليو بالاسبانيونيه، يوليو يشجعوا الارجنتين. هادشي اللي بغينا، شجعوا الارجنتين عافاكم ولا ما شجعوا الارجنتين. ما كاس العالم هما جايين في هادشي ديال قطر، هما جايين كيشجعوا واللي شجعوا كيخسر. راه هذاك دابا الارجنتين خصهم يقولوا خويا ما تشجعوناش الوالدين، غنساونا، الله يرحم لكم الوالدين، غنساونا في الماتش هذا خصوصا مع المغاربه، فوتونا انتوما نربحوا. والارجنتين دخلوا ربحوا الماتش، دخلوا كيغنيو داك الشيء وكيهضروا في الاغاني ديالهم كيهضروا على المغرب. عارفين اش كيتسناو. حنا الاسود، حنا جايين المغاربه، حنا جايين لكم. فين جاي سير كون تكمش على راسك، جايين لا ولا جايين انت جاي وحنا جايين، جمك جاي بوحدك زعما. عندك يشجعوك هادو تولي دري، اما حنا بخير ما عندناش. ما غاش يشجعوهم اكيد، بداو يشجعوهم. لا ولكن راه. ما يمكنش اصاحبي يكون ال niveau ديال الكلاخ ديالك واصل لهاد ايوا للاسف. ما يمكنش أصاحبي. المغرب في Coupe du Monde، حنا لا لا، المغرب يلعب مع كرواتيا، كرواتيا. الناس خاص تكون عندهم finale Coupe du Monde. normalement الاعلاميين خاص تكون عندهم شخصية وعندهم هذا وما يكونش كاين والو. يكون انسان متحرر وعنده افكار وكيموت بها. للاسف يعني كل شيء بحال بحال، ما عرفتش، كيتكلموا على ان يشجعوا وما عندهم علاقه، ما عارفين شنو الارجنتين وقع فين جات، تسولوا عليه وما عارفاش فين. والله العظيم. وكيشجع ويشجع عادي. المهم حنا الحمد لله رحنا في المسار الصحيح. بغى يشجع شي حاجة الله يسهل عليه. وياه واخويا يبقاو يشجعوا، حنا ما كرهناهمش يبقاو يشجعوا كلشي، هما راه كيشجعوا كلشي، وهو ما قال لك والو والو والو، نلعبوا مع والو غنشجعوا والو. شوف دابا الواعره شي دابا الاخرى اللي خارجه عندهم شنو هي؟ حنا بالنسبة لنا اللي ربحنا المغرب بحال دينا Coupe du Monde. هذه هي اخر، هذا هو الهاشتاغ الاخراني عندهم. الجاره الشرقية الجزائر يربحوا المغرب، سالات الحفلة دي داو Coupe du Monde، حبسوا الكره صافي. هما الامنية ديالهم يلعبوا معانا ويربحونا، هما الامنية غير يلعبوا معانا ان شاء الله، ولكن باش يربحونا صعيب. انا عطاهم شي قتله عمرهم ما شافوها بحال الربعه ديال مراكش. انا بالنسبة لي هما دابا خصهم يبداو يحسبوا شحال من عام باش يوصلوا لهذا الشيء، شحال من عام باش يوصلوا لل demi-finale، شحال من عام خصهم باش يوصلوا لل finale، شحال من عام خصهم باش يوليو عندهم فئات بهذا المستوى. هادشي هو اللي خصهم يخدموا عليه، فهمتي؟ يعرفوا شحال من عام يبداو يقولوا ودابا المغرب بداو بكري وهما وصلوا لهذا الشيء، donc حنا يلاه غنبداو دابا وباقي ما بداوش هما، الا بداو شو انت غيوصلوا لهذا الشيء. ودابا راه باقي عندهم الشك واش هذا الشيء درناه حنا ولا داروا الذكاء الاصطناعي. باقي كيقولوا واش ياك ما هادشي مدرح، ياك ما داك مولاي عبد الله اللي بناو مدرح، ياك ما مولاي الحسن مدرح، ياك ما هاد المنتخب مدرح، ياك ما كيلعبوا السحور. كاين. نعم، السحور. قال لك المغرب دابا ما قدرش يدير شي حاجة ولا كيديروا السحور، كنديروا السحور. عارفين بعدا المغرب عاطينهم terrain خاص لهم بوحدهم، ها هو عاطينهم هديه يديروا فيه ما بغيتو تيسالي كاس افريقيا، عاطيهم cadeau، حاطوا لهم في الرباط وغيشوفوا الرباط. راه عندهم مشكل كبير، هما راه ما كرهوش ما يجي حتى واحد. يجي ودابا المشكلة هادو اللي غيجيو اللعابه وداك الشيء عندهم niveau طالع، غيبقاو يهضروا بوحدهم بحال رجعوا من مراكش. خرج المدرب قال لهم احنا ما كنظنوش بان لاعبين في المغرب، حنا مراكش بحال لاعبين في اوروبا، لاعبين من تم مسكين هو في الغلط حمادي الغرق المبين. هذاك المصدي تا هو قال لهم لا، المغرب تهلاو فينا من تم، كاين الغرق. ولكن والله الا عزاز، والله العظيم زعما احسن كاميرا خفيه كتفرج في حياتك هي فاش كتفرج فيهم. والله الا كيفرجوا علينا وحق الله، كتبقى تقول انا ندخل المنتخب الامريكي قوي غيدير وغيفعل، المنتخب المغربي ضعيف، المنتخب الامريكي هو اللي غيحيد. داز المنتخب فرنسا بطلة العالم، فرنسا فرنسا فرنسا، دازت فرنسا، زيد. الارجنتين الارجنتين، يا ربي الارجنتين الارجنتين. غادي تصور ديو على Coupe du Monde، والله تجيب سكته قلبيه، عرفتي راه القلب يسكت لهم. ان شاء الله غنديو، شوف الكاس هذا غنديو ان شاء الله، صافي ما بقى قد ما فات، ان شاء الله نهار الحد. ان شاء الله. نهار الغرض ان شاء الله. لا لا، نهار الحد قريب. ما بقاش بزاف. قريب، راه غدا غنلعبوا عاوتاني Coupe du Monde ديال الدريات مع البرازيل، الماتش الاولاني. راه هادشي علاش خصهم يحسبوا دابا، هادو راه حنا فتنا الدراري القادين، دابا مشيتي. الدريات تلعب عاوتاني مع البرازيل وداك الشيء ديال الطاليان Coupe du Monde راه غدا الملعوبه عندنا في المغرب. في المغرب. ما اخبارهمش. 5 سنين في المغرب. 5 سنين، 5 سنين. غدا في ملعب اولمبي المغرب والبرازيل افتتاح، و le 3 نوفمبر المغرب والجابون Coupe du Monde. هو الفرق بين واحد كيخدم وواحد كيهضر. واحد كيخدم باش يزيد القدام ويطور بلادو، وواحد كيهضر. هما يا باش يغطيو على شنو واقع وداك الشيء، كنتمناو لهم خير، ولكن باش يغطيو على داك الشيء اللي واقع. حنا انا ما كنتمناش لهم خير، انا كنتمنى لهم غرق. عطينا هاد التساع عن الغرق المبين. علاش كاين واحد باغيك تغرق وتتمنى ليه الخير؟ اسمح لي، واخ ناخذ فاصل مع بونو ونرجعوا ان شاء الله. هذه كنزه قافزه كتموت على شي حاجة فيها الهمزه، عارفه منين تشري وشنو تشري، بلا زحام بلا مدابزه، حيت كنثيق في اوكازين. هذا سعيد ديما الجديد، ديما عنده شي حاجة زايدة في الدار، بياع وشراي، ما يبيع حتى يلقى الثمن اللي يفرحو. داكشي علاش كنمشي عند اوكازين. وهذا عمي حسن ديما كيقول ماشي كلشي خاصو يتلاح، اي حاجة خسرات عنده في الدار كيعطيها فرصة جديدة حيت كيعرف قيمتها. اسيدي لهلا يخطي علينا اوكازين. اوكازين، بيع شري و réparer. زورونا في الكتروبلانيت تكنو بارك دار بيضاء او لا الكتروبلانيت مراكش ميناغا. Radio Mars, la radio du sport et des tubes. الجديدة.